إنكم يا شباب الجزائر، إنكم مستودع أحلامنا وآمالنا. بابور يا بابور فيها ألمانيا، نقطعو به البحور ندير وحدة قورية، ديرها mon amour سكران في الشيوية، قالت لي 2 9 هذيك الكافية. بابور يا بابور يا لو كان شالوتي، نقطعو به البحور تبدل يا حوتي، sans visa ni passeport ni carte d'identité، هادي وعتيقة قلع يا البحري. بابور يا بابور يا لو كان شالوتي، نقطعو به البحور بدل حياتي، في بانوزاني ندور ولا مانشستر سيتي، هادي. إنسان ينظر على يمينه وشماله ويصيب كل واحد يعتز بوطنه، كل واحد يعتز بأجداده ويعتز، وتصيب الشباب نتاعنا ضايع. ليه ضايع؟ ربي عطاك بلد. ما كاين والو من فوق هكا، ما كان. بصح مازالكم في l'école انتم، مازالكم في l'école، علاش خرجتوا؟ بصح نقول لك حاجه، صح ما ديرش formation، petite formation، électricien، plombier، maçon. بالمعرفه، بدراهم. même هذيك المعرفه، formation بالمعرفه. كلش بالمعرفه. انا 19 ما يصيحلكش 16. انا 19. شو كنا طالعين نديرو مغامرات. لا، stage تروح n'importe quelle forme. ولا ما يتحوس قدايا. صح يا خو، تنجح صح في stage، ما تنجح في stage، بصح من بعد ما تلقى والو مور stage. ما كاينش خدمه، كاين خدمه. عاملي شو عاملي شو ولا chinois، علاش راهم يجيو les chinois، واش راهم؟ بنادم يدير stage pâtisserie في الجزائر، شحال من بنادم يدير stage كيفاش électricien في الجزائر، شحال من واحد. يا خو انا ندير stage pâtisserie. يدير stage. مليح، حاجة مليحه. pratique انا بديناها شهر ونص. كل يوم يقولنا مازال ما جبنا سلعه، مازال ما جبنا سلعه. هذه هذا stage. بس métier مليح pâtissier. شنو؟ ما pâtissier. مليح. تخدم يقول لك غسل الماء. هكذا لو كان انا هقول لك واحد تاع الانجليز، تركض على الانجليز، واحد منهم. هذاك نوبالا. لو كان راني بديت، انا كملت stage ديالي عندي عام. من أحسن البلدان. ليه ضايع؟ لأن ربي أعطاك بلد وشعب من أكبر الشعوب وأكثرهم شجاعة. كل عام وانتم بخير ان شاء الله، ومازال ها مازال. مازال مازال. يا اخو هذا اسمه كبسوله. كبسولة. هذا الزاوش. زوج. هذا قاسطو. قاسطو. هذا قرموده. قرموده. هذا منمن. من هذا الديب. ديب. هذا عيسى ستوري. عيسى ستوري. خلاص. ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Party people in the place, get your hands up, get your hands up, get your hands up. All the ladies in the place, get your hands up, get your hands up, get your hands up. All the fellas in the place, get your hands up, get your hands up, get your hands up. Lion beast up, lion beast up, lion beast up. 10 décollage, Orly Sud, Paris sous mes yeux, boum, atterrissage, aéroport, Houari Boumedienne. Incognito avec ma tête de Bilka, mon regard vers mes claquettes et ma plaquette de Milka. Je rejoins les frères du 7-5 ou du 0-13, 0 stress, cool, j'arrive au bled, boule à zéro fraîche. Au Sheraton, je me taille la barbe à la Babilis, papa papa, ouais.